أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أمسينا وأصبحنا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا تنام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نهتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائزا من شياطين الأبالسة، ومن شر كل معلن أو مصر، ومن شر ما يصرح بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يصرح بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعيذكم من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم، وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومن شر ما يبغي في الأرض، ومن شر كل جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى، وأنت المستعان، وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده، ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم رحمتك أرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى نفسنا طرفة عيننا، وأصلح لنا شأننا كله. لا
إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. या अल्लाह, कब्रों के अंदर या ज़मीन की तहों के अंदर कहीं पर भी जादू क्यों ना गड़ा हो, या अल्लाह उसको तू वहीं बातिल फरमा, उसको तू बातिल कर दे, उसको निकाल दे। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुम अत्ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन्नूर इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन्नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाउहुम अत्ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन्नूर इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन्नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून। أولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا
قل يا أيها الناس والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء
والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تتولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. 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 وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. अल्लाह ने तुम लोगों के अमालों को घेर रखा है। إن الله بما يعملون محيط. إن الله بما يعملون محيط. قل يا أيها الكافرون إن الله بما يعملون محيط. قل يا أيها الكافرون إن الله بما يعملون محيط. قل يا أيها الكافرون إن الله بما يعملون محيط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أعلم بعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. وكان الله بكل شيء محيطا. وكان الله بكل شيء محيطا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. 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 سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجع وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إذ كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقى عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق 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 وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.